هذه رؤوس بالعماد، هي بالعماد اللي كتكون قبل ما تجف، من بعد كتعمل هاد الرؤوس كتكون خضراء، من بعد كتصبح صفراء. سبحان الله. هي بدات الاوراق كطير هي الاولى، ومن بعد الحبه كتيبس. الرؤوس بالعمان بعد ما كتيبس كنجمعوها هذه الزهرة ديال البلعمان او الريد بابي، ماشي للاستعمال اليومي لكنها ضرورية عندي في البيت، لأنني أؤمن بالعلاج الطبيعي مباشرة من عند الخالق سبحانه وتعالى، ولا أحتاج وساطة من أحد. كانوا الناس ديال زمان كيعرفوا القيمة ديال الحقيقية ديال هذه الزهور هذه، كيحتفظوا بها، كيجمعوها في أواخر الربيع، كيحتفظوا بها للحالات الطارئة. واليوم بعد ما عشنا تجارب مثل كورونا عرفنا قداش حنا محتاجين نرجعوا للطبيعة. الاستخدام ديالها بسيط، يعني كنقدروا مثلا ناخذوا راس او راسين، يعني حبه او حبتين من هاد الحبوب اللي كتشوفوا، ويعني كنديروها في كاس ديال الماء مغلي وكنشربوها دافئه. كنقدروا نعطيوها للاطفال باش نخفضوا الحراره مثلا، ولا نعطيوها في حالات السعال القوي، ولا نوبات ديال الربو والحساسيه. الحمد لله الحمد لله تخلص من الخوف، وهذه اكثر من 10 سنوات وانا الصيدليه ديالي من الطبيعه، دائما بطبيعه الحال بمقادير صغيره وماشي قنطار. المعرفه الطبيعيه من حقنا، وهي مازالت حاضره بقوه في البلدان مثل الصين والهند وغيره، واليوم احنا اولى باش نحيوا هذه الثقافه هذه ونقدروها من جديد.